كيف ينتج المخرج العراقي فيلمه في الاغتراب؟ نضطر ان نتداين فلوس او ناخذ قروض حتى نثبت للعالم انه احنا موجودين هنا. اكو ذاكره عراقيه، اكو فن عراقي، اكو سينما عراقيه. احنا بحاجة الى ان نخلق سينما عراقية، وما اعتقد هاي تكلف. انا قلت لك قبل شوية، تريلا واحدة مال بترول ممكن نسوي بيها فيلم. وهل دعمت الحكومات العراقية المتعاقبة السينما العراقية؟ عمرها الدولة العراقية ما قدمت سند ومساعدة للفنان العراقي، للمخرج العراقي، الا في عهد النظام البائد لتمجيد الدكتاتورية بالعراق. وكيف يمكن للإعلام العراقي أن يدعم السينما الوطنية؟ لا عندنا مليونير يعطينا فلوس نسوي فيلم، لا عندنا سياسي يعطينا فلوس نسوي فيلم، لا عندنا محطة فضائية تعطينا فلوس تسوي لنا فيلم، لا عندنا مؤسسة سينما تسوي لنا فيلم. التلفزيون العراقي عزيزتي اللي يهمهم الاخبار ثم الاخبار ثم الاخبار، ما بين الاخبار والاخبار مو مهم ايش يطلع. المخرج جمال أمين في ضيافة مقهى الفيحاء، يأتيكم في الأوقات التالية.